وإسنادكم سند متصل. نقرأ حديث المسلسل الأولية وبه إليه. قال ابن بشير: سمعت الحديث المسلسل بالأولية وهو أول شيخ العلامة محمد بن عبد الله الأعظمي صاحب الجامع الكامل، وهو سمعه أولا من شيخه العلامة المحدث عبد الواحد بن عبيد الله شيخ الحديث بجامعة دار السلام بالهند عام 1386 هجري، كما سمعه عن شيخه أبي القاسم علي بن عبد الرحمن الأعظمي هذا الحديث أولا. قال: حدثني الشيخ إسماعيل الفرياوي هذا الحديث أولا. قال: حدثني الشيخ الإمام حسين بن محسن الأنصاري اليماني عن الشيخ الإمام الحافظ محمد بن ناصر الحازمي عن شيخه الإمام القاضي محمد بن علي الشيباني عن شيخه عبد القادر بن أحمد عن محمد بن حياة السندي عن سالم بن الشيخ عبد الله بن سالم البصري المكي عن أبيه عن الشيخ محمد بن علاء الدين البابلي المصري عن الشهاب بن أحمد بن محمد الشلبي عن يوسف بن زكريا الأنصاري عن إبراهيم بن علي بن أحمد القرقشندي عن أحمد بن محمد المقدسي عن محمد بن محمد بن إبراهيم الميلومي عن عبد اللطيف ابن عبد المنعم الحراني عن أبي الفرج بن الجوزي عن إسماعيل بن أبي صالح النيسابوري عن أبيه محمد بن محمد بن محمش الزيادي عن أبي حامد محمد بن محمد البزاز عن عبد الرحمن بن بشير بن الحاكم النيسابوري عن سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم أو يرحمكم من في السماء. قال شيخنا عبد الواحد: هذا الحديث هو أول حديث سمعته من شيخي، وكل واحد من هؤلاء يقول هو أول حديث سمعه من شيخي، وهذا التسلسل بالأولية ينتهي عن سفيان بن عيينة.